مشاهدينا مرحبا بكم في حلقه جديده من برنامجكم توتال مونديال. حلقه اليوم غادي نخصوها للحديث عن الاجواء اللي كيعرفها مونديال روسيا وايضا تقنيه الفار اللي كتستعمل لاول مره في نهائيات المونديال. غنشوفوا واش مونديال روسيا ناجح 100% ولا لا مع سي كمال منتصر. مرحبا سي الياس. وايضا سي نسيم كا. السلام عليكم خويا. دو جورناليست على لو 360. اذا البدايه غتكون مع نسيم اللي كان حاضر في روسيا وتبع المباريات ديال المنتخب الوطني المغربي وايضا الاجواء اللي كانت تما وبعد المباريات الاخرى. نسيم، واش نقدروا نقولوا ان نسخه مونديال روسيا نسخه ناجحه؟ والمونديال ديال روسيا ما يمكنش نقولوا ماشي مونديال ناجح، لان ملي تعيش كتشوف هذاك التنظيم، تشوف الناس اللي جات، تشوف العالم كامل حضر وما كيوقع حتى شي حادثه، ما تيوقع لا شغب لا حتى شي حاجه. ما يمكن هنا نقولوا مونديال ناجح من الناحيه التنظيميه. ابخي غنمشيو للتيران ونشوفوا شي حوايج اللي ما عجبوش الناس كاملين، لاربيتراج، الفار، داكشي كامل ما يمكنش يلقى اجماع. ولكن الحاجه اللي كتاثير لك حتى لاتونسيون هي ان المونديال ديال روسيا ناقص كومون دي يمونك ان بو دو فولي، ناقص شويه ديال ماشي بريزيل ماشي جنوب افريقيا، ما عرفتش واش لان حيت بلاد ماشي بلاد الكره بشكل كبير، ولكن كتحس بشي حاجه ناقصه. نسبيرون الماتش غنشوفوا نسيم سي كمال اللي بيان سور عنده خبره وتابع بزاف ديال شحال من كوب دو مون تابعت يا سي كمال؟ خير الله. بون دو توت مانيير le mondial russe, mondial 2018, pour moi, il est différent, comme dit mon ami Nassim, il est différent de tous les mondiaux qu'on a déjà vus. Dans la mesure où c'est un tournant. C'est un tournant, je parle du football. Nassim a parlé de l'organisation, c'est super comme organisation. L'ambiance dans les gradins, elle est super aussi. Mais sur le terrain, je parle du football. Pour le football, nous avons vu qu'il y a beaucoup de surprises. Beaucoup de surprises. Pourquoi beaucoup de surprises? Parce qu'il y a une nouvelle génération montante, de nouvelles techniques, de nouvelles tactiques, un nouveau football qui monte, qui arrive, qui se base sur la jeunesse, bien sûr, parce qu'on a vu que tout, et qui ne se base pas sur les vedettes surtout, mais sur le collectif. Wow. On a vu que les équipes qui se basaient sur une vedette ou une superstar, ils sont sortis du premier tour au des huitièmes. C'est comme هادشي كيبين باللي justement ملي كتقول لي لي فوديت سورت سي كو حنا بزاف الناس جاو يشوفوا كيبغيو يشوفوا لي فوديت. انا بيرسونيلمون ماتش روسي كرواسي ولا كرواسي ما فيهاش لي فوديت ديالها اللي تنعرفوا حنا كاملين ونبغيو نتفرجوا فيه، ما نتفرجش فيه باسكو سا مدي غيان. فوالا نسيم نخرجوا في الموضوع ديالنا باش نبقاو في الموضوع ديالنا. الا شفنا المباريات تقريبا في الاحصائيات واحد 25% حتى 30% ديال الاهداف كانوا تسجلوا في اخر دقائق من المباراه، لا في دور المجموعات لا في لي كارت فينال. دونك واش كيبان لكم انه كاين سسبنس كاين لان راه جوستومون لان كاين لي سوربريز. C'est un mondial ماشي ديال التكنيك، ماشي ديال لو ميور فوتبولور اللي سو كي اون الميور فوتبولور هما اللي غيديوها، سي سو كي اون الميور ايتا ديسبري. حنا شفنا علاش بقى فينا الحال في المغرب باسكو اون se disait bon avec cet état d'esprit, ce groupe là on pouvait aller au bout. Quand on voit une équipe comme la Russie qui va en quart de finale تقاتل بالجري في التيران يكور دو فوا بلوس كو لادفيرسير، تتقول بلي راه الكره ولاو فيها حوايج اخرين، لان il suffit pas d'avoir un 10 surprenant et un numéro 7 fantastique et des ailes qui font la folie pour être champion. خاصك تلعب حتى الدقيقه 90 وماشي كلشي قادر يلعب حتى الدقيقه 90، ماشي كاع فراقي كابابل يلعبوا حتى الدقيقه 90. Oui, mais surtout tu as parlé de la Croatie. La Croatie, je donne l'exemple de la Croatie, c'est une équipe qui se base avec la Suède. Il y a beaucoup d'exemples. Tous ceux qui sont restés en huitième de finale et en quart de finale, ce sont des équipes qui se basent sur la jeunesse, le collectif, bien sûr. Il y a une vedette peut-être, mais il y a un jeu collectif. Par exemple, la France, elle a un Mbappé rapide, un TGV, c'est vrai, mais il y a un groupe derrière lui. Mais le superstar comme Messi, où on compte sur lui pour faire la différence, ça n'existe plus. Le résultat, c'est le collectif et la jeunesse. بغيت نسولك على حد هضرتي على هذه النقطه هذه. شفنا ان المونديال روسيا كانت بزاف ديال المفاجات. واش كتشوف ان الكوليكتيف وما كاينش ان فوديت في الفرقه هو اللي خلى هاد الفرقين اللي دير بحال روسيا؟ شفنا هنا تغلبت على اسبانيا، شفنا ان بزاف المفاجات كانوا بزاف المباريات مفاجئه. C'est sûr, les équipes qui
bien sûr, se sont basés sur des tactiques basées sur le collectif, sur la jeunesse, bien sûr, parce que Messi, Ronaldo, tout ça, ce sont des superstars, ça c'est sûr, de grands footballeurs. Mais le football d'aujourd'hui, il change de visage. Avec le mondial russe, c'est le tournant, c'est un virage. On va voir, d'ailleurs il y a la technologie qui rentre en jeu, il y a la VAR, il y a la technologie aussi. لا فار هذا في الثالث الناس متفق معنا الكوليكتيف وهذا هو اللي خلى الفريق يدير المفاجآت. الكوليكتيف c'est dire l'état d'esprit وكاين les supporters وكاين l'ambiance aussi parce que ملي جيت تشوف روسيا لا فيرفور بوبولار اللي ولات على ديك ليكيب ناسيونال باسكو حنا وصلنا لروسيا قبل ما تبدا كوب دي موند تيقول لك غيخسروا 3 الماتشات ديالهم كتطلع في الطاكسي تقول لي جبان لك في روسيا تيقول كنخسروا 3 الماتشات ديالنا يافي تالمون با دو كونفيونس اي ان ديزامور من داك لو بوبل ليكيب ناسيونال روس هذاك لو ديزامور ولا امور ولا فيرفور ولا كاع داكشي اللي تنشوفو في تيران باسكو هما براسهم ما تايقينش باللي راه واصلين تما في لا فان زون شفنا الماتش المغرب تيقول لك حنا بغينا سبليون الدوزيه الثانيه ولا الدوزيه الاولى باش ندوزو حنا الثانيين وسبليون هي الثانيه باش نيفيتيو ونتلاقاو بهم فوالا اكزاكتومون مي في الاخر هما لعبوا مع سبليون وهما ربحوا سبليون مي ما تقدرش تعرف الكره فوالا كيف المفاجات. الان غنرجعوا للتقنيه ديال فار اللي دارت جدل كبير بالمنتخبات. فار ماشي فار. نبداو معاك انت نسيم، انت كنتي حاضر تما، الناس اللي كانوا حاضرين وتابعوا المباريات ديال المنتخبات، حضرتي مع جميع، كنتي مع الجماهير ديال البرازيل والى غير ذلك، دايوغ انت لابس البرازيلي، هذا سوفنير، هذا سوفنير ديال البرازيليين فوالا صحابي يقدروا يشوفوا. بغيت نسولك واش الناس كان الناس تمايا كيفاش تلقاو الاصداء ديال فاغ، واش عجبهم ما عجبهمش، كاين انتقادات ما كايناش انتقادات؟ اي شعب تنقولوا تتحمل المسؤوليه ديالها، اي شعب اللي تيعيش بالكره وتيعيش الكره بلي زيموسيون ديالها، ما تنهضروش على يعيش الكره رونالدو يبقى وميسي يبقى وكره تبقى غاده وفلوس، لا تيعيش لي زيموسيون ديال الكره. ما غيقول لك ما خاصناش كره ماتش يوقف 6 دقائق 7 دقائق، راه ما يمكنش. يمكن الفاغ يكون سوليوشن زوينه الا كان بحال ديال التنس، الكابيتان عنده الحق يدوموندي 2 فوا 1 فوا 3 فوا في الماتش، الا كثر الكابيتان كيدوموند اسكو لاربيتر يمشي فيريفي لاكسيون ابخي غيساليو لي جوكر ديالهم ما يدومونديو والو. يمكن تكون شي حاجه بحال هكا، ولكن تخليها سلطه تقديريه ديال لاربيتر، ولا بغى يمشي يشوف ولا ما يمشيش ما يشوفوا يشوفوا، ولا ما بغاش يشوفوا ما يشوفوش. مو جو تروف كو سا فاسيليت بلوس لي ميكماك وداكشي اللي تنعرفوا كيوقعوا في الماتشات اللي حنا عارفين في لي تيراج او سور وداكشي كامل تيطرا، سا فاسيليت بلوس هادشي que la propreté du jeu. On perd notre football qu'on aime. Voilà. De toute manière, la VAR, l'assistance vidéo pour les arbitres. Oui, et pas seulement le Maroc, mais beaucoup d'autres équipes. Chez les petites nations. Toute technologie, toute création dans le domaine technologique, c'est l'humain qui l'utilise, à bon escient ou avec quelque chose de désagréable. C'est pas la VAR qui est accusée, ce sont ceux qui l'utilisent et comment ils l'utilisent, c'est-à-dire les arbitres, la FIFA en général, parce que comme a dit Nassim, il est inconcevable qu'on arrête un match, qu'on arrête un joueur de jubilé, qu'on arrête un public, bien sûr, de faire la fête, il doit attendre pour la fête. La fête, elle est spontanée dans le football, elle est spontanée. Le but est marqué et hop, tout le terrain se met en fête. رغم الفار شفنا هذه من الاخطاء التحكيميه ودي فوا كتستعمل اللي ما خصش تستعمل، ودي فوا هذا هو الغريب في الامر. السلطه التقديريه ديال لاربيتر كيوقع مشكل، اما الا خليتي الكابيتان ديكيب يدومونديها 2 فوا هو عارف امتى غيدوموندي، لانه عنده الحق غير 2 مرات. غيقول ما يبقاش يقول لك لا دير لي كاميرا كل مره يبدا L'objectif du VAR était bien sûr d'éliminer et d'écarter les injustices. Maintenant, on a plus d'injustice qu'avant. خلي لي الجول لاين تكنولوجي زوينه، خلي لي الفا. انا بيرسونيلمون وماشي اي واحد تيتفرج في الماتش راه ما يمكنش يغوت بالفرحه البيد المنتخب ديالو من بعد ما داز في الكاميرا. شوف لي اسبانيول لا رياكسيون ديالهم هما تعادلوا مع المغرب في لا مينوت، في لا ديرنيير مينوت. واش غوتوا؟ لا مي غوتوا في البيت ومن بعد قالوا اور جو اليه. Le charme du football n'y est plus. فوالا بعوجه مابقاش الوقت بزاف، نبغي نعرف الوجهه ديال النظر ديالكم كل واحد بعد ما هضرنا ودوينا، واش كيبان لك ان مونديال روسيا ناجح 100%؟
pour moi, je crois que c'est un succès, comme a dit Nassim, tant sur le plan organisationnel que sur les changements et les transformations qui se font, même s'il y a des transformations qui apparaissent comme des choses qui sont négatives, comme la VAR, mais que la FIFA doit rectifier le tir dans les mondiales à venir. Mais le mondial russe, moi je peux dire que c'est un succès sur le plan footballistique et sur le plan organisationnel. 100% لا باسكو قلت لك انا شويه ديال الحماقات في التيران وشويه ديال نقدر نقول 70% ناجح 30% نقدروا نشوفوها في هاد الماتشات اللي بقاو ونتمناو نشوفوها في هاد الماتشات اللي بقاو ولكن 100% صعيب 100% مازال ماشي مونديال ديال البرازيل ماشي لي سوربريز ماشي داكشي اللي شفنا في البرازيل. مشاهدينا وصلنا لنهايه الحلقه. ميرسي نسيم، ميرسي سي كمال، à très bientôt.